22 من سبتمبر 1959 استنفار دولي بطلب مصري في أروقة اليونسكو بعد أن أطلقت مصر صافرة إنذار لإنقاذ واحد من أبرز معالمها الأثرية من الغرق. وتأتي الاستجابة الدولية بتبرعات لعملية نقل استثنائية هدفها معبد أبو سمبل الفرعوني، المعلم الأثري الذي أسسه رمسيس الثاني في القرن الثالث عشر الميلادي. فما هو هذا المعبد؟ ولماذا استحق كل هذا الاهتمام الدولي؟ وما هي حكايته مع شمس مصر؟ على الحدود الجنوبية لمصر في مدينة النوبة تحديدا يتمركز معبد أبو سمبل الكبير، الذي تزين واجهته تماثيل 4 ضخمة لواحد من أعظم ملوك مصر بالتاريخ رمسيس الثاني. إلا أن أحد هذه التماثيل تهدم بفعل زلزال قديم، ويعود بناء هذا المعلم الأثري العظيم إلى عام 1264 قبل الميلاد. أما اسمه أبو سمبل فيقال إنه يعود إلى الرحالة يوهان لودفيغ بورغهارت السويسري، الذي أطلق عليه هذا الاسم نسبة إلى فتى مصري اسمه أبو سمبل دله على المكان، وكان ذلك عام 1813 حيث كان المعبد منسيا قبل هذا التاريخ. وكان برفقة الرحالة أيضا مستكشف إيطالي يدعى جيوفاني بيلونزي، ولكنهما لم يستطيعا في تلك الرحلة حفر طريق لدخول المعبد حتى عام 1817 حيث نجح بيلونزي في دخول المجمع وحمل معه كل ما استطاع حمله. أما أهمية هذا الصرح التاريخي فتعود في جزء منها إلى ارتباطه بظاهرة فريدة، إذ تتعامد الشمس مرتين سنويا على تمثال رمسيس الثاني في قدس الأقداس. والأغرب أن هذه الظاهرة ترتبط بذكرى تتعلق بالملك الفرعوني، إذ يأتي تعامد الشمس أول مرة في 22 من أكتوبر في ذكرى ميلاد رمسيس الثاني، ومرة أخرى في 22 من شباط وهي ذكرى تتويجه كملك. وللمعبد قسمان: معبد رئيسي مخصص لعبادة آمون رع ورحور آختي ورمسيس الثاني وبتاح، ومعبد أصغر خصص لعبادة حتحور وتفرتاي ويقع إلى الشمال من الأول. تصميم معماري فريد. في مدخل المعبد تتصدر تماثيل ضخمة لرمسيس الثاني، والتي تعد التماثيل الأشهر لهذا الملك، ويمر منها مدخل رئيس ينتهي بصالة المعبد الرئيسية التي تؤدي إلى قدس الأقداس. وعلى جانبي الصالة تقف تماثيل ضخمة لرمسيس الثاني على هيئة المعبود أوزير. ويتميز هذا الصرح بتصميمه الفريد، إذ تدخل إليه الشمس مرتين كل عام وتتجاوز الصالة الرئيسية ليصل ضوءها إلى أبعد نقطة في المعبد، وهو المكان الذي يسمى قدس الأقداس. وهناك تجلس معبودات 4: رحور آختي وآمون رع وبتاح ورمسيس الثاني على أنه معبود. ويتفرد المعبد أيضا بأن واجهته محفورة في الصخر ومزينة بتماثيل رمسيس الثاني 4 التي يصل ارتفاع الواحد منها إلى 20 مترا. وخلف الواجهة ممر يصل إلى داخل المعبد الذي حفر بعمق 80 مترا بالصخر. أما في قاعة الأعمدة الكبرى فتوجد 8 تماثيل طول الواحد منها 18 مترا، بينما عرضه 17 مترا تقريبا. وأمام التماثيل تقف 8 أعمدة أوزيرية تصور رمسيس الثاني، وهو يرتبط بإله العالم السفلي الإله أوزوريس. كذلك فإن جدران هذا المعبد غنية برسومات توثق انتصارات الملك رمسيس الثاني، ومنها تصوير لمعركة قادش التي انتصر فيها الملك على الحيثيين. كما تتزين الجدران بالمناظر الدينية التي تجسد علاقة الملك بالمعبودات المصرية. وإلى الشمال من معبد أبو سمبل يقع معبد آخر يعرف باسم المعبد الصغير، وهو معبد مخصص للآلهة حتحور ولنفرتاري الزوجة العظمى الملكية لرمسيس الثاني. وعلى واجهة معبدها تقف تماثيل ضخمة لها بالحجم ذاته لتماثيل زوجها. استنفار عالمي لإنقاذ المعبد.
عام 1955 قرر الرئيس المصري جمال عبد الناصر بناء سد أسوان، وذلك لتفادي أخطار الفيضانات وتوليد الكهرباء. ولكن وفق المشروع فإن السد كان سيعرض معبد أبو سمبل للغرق، فكان من المهم تغيير مكانه، وهي مهمة صعبة جدا تطلبت لجوء مصر لطلب المساعدة من اليونسكو عام 1959 لتنطلق حملة دولية أثرية هندسية لإنقاذ المعبد التاريخي بنقل تماثيله ذات الحجم الهائل لمسافة 65 مترا عن النهر و200 متر إلى الجانب، ليعاد تركيبه على تلة صناعية. وعام 1964 بدأ بالفعل العمل على المشروع الذي اقترحت لتنفيذه خطط وأفكار عديدة من مهندسين حول العالم، إلا أنهم اعتمدوا خطة عبقرية وضعها النحات المصري أحمد عثمان، والذي اعتبر بها منقذ معبد أبو سمبل من الغرق، إذ اقترح تقسيم التماثيل إلى قطع حجرية ضخمة وكتابة أرقام عليها بشكل معين، ليعاد ترتيب المعبد في مكانه الجديد بوضع القطع بترتيب عكسي وباستخدام أدوات فنية وهندسية فريدة تنوعت بين مناشير يدوية وجرافات ورافعات عملاقة. وتم تقطيع التماثيل الضخمة إلى كتل وزنها 20 طناً، ثم أعيد تجميعها وتركيبها بالموقع الجديد بدقة، وانتهت عملية نقل المعبد وتركيبه بالاتجاه الأصلي تماماً كما كانت عليه. عملية إنقاذ معبد أبو سمبل بقسميه امتدت بين عامي 1964 و 1968 بكلفة تراوحت بين 36 و 40 مليون دولار أمريكي، لكن العمل بها لم يتوقف نهائيا حتى عام 1980، حيث تم نقل 22 نصبا، وشاركت في العملية 40 بعثة فنية من مختلف قارات العالم ليتربع معبد أبو سمبل منذ ذلك الوقت على ضفاف النيل، ويقف رمسيس الثاني وزوجته نيفرتاري شاهدين على عظمة النهر الخالد وعراقة الحضارة المصرية. فما رأيك بهذا الصرح العظيم؟ وهل كنت تعرف قصته من قبل؟